المديرية العامة للأرصاد الجوية في نشرة من المستوى الأحمر هطول أمطار قوية محليا رعدية تتراوح مقاييسها ما بين 110 و 130 ملم، وتهم عددا من الأقاليم والعملات من بينها مدينة طنجة. وإلى هناك ينقلنا روبورتاج ياسين بن جلون وسعيد ناجح للوقوف على مختلف التدابير المتخذة للتدخل في حالة حدوث سيول أو فيضانات محتملة. أمطار بجهة الشمال ودعوة باتخاذ الحيطة والحذر. بلغة الألوان قد لا تنفع مظلة ولا يستحسن السفر ولا القيادة ولا الخروج من البيت أمام أمطار من المستوى الأحمر حسب مديرية الأرصاد الجوية. يعرف المغرب قدوم واحد المنخفض جوي وغادي يكون قادم من السواحل الأطلسية، حيث سيتمركز هذا المنخفض الجوي بالسواحل الأطلسية الشمالية والوسطى للبلاد، وسوف يرصد لنا مجموعة من السحب الممطرة والتي سوف قد تعطي تساقطات مطرية جد مهمة. وأمام حجم الأمطار الذي من المتوقع أن تصل إلى 130 ملم حسب ما تنذر به المديرية العامة للأرصاد الجوية، تطرح تساؤلات عن مدى جاهزية السلطات للتعامل مع هذه الحالة. إطار الاستعدادات كنقوموا بواحد العملية ديال التهيئة ديال الشبكة عدة شهور قبل موسم الأمطار. كبداو واحد العملية ديال التنقية والتهيئة ديال الشبكة منذ شهر ماي. في شهر ماي يتم التقوية ديال هذه العملية باش نكونوا موجودين إن شاء الله مع أول أمطار الخير. وإلى حين الصحوة وانحباس المطر وانكشاف آثاره على البنية التحتية تبقى الحيطة والحذر والابتعاد عن أعمدة الكهرباء وتجنب المرور في الممرات المغمورة بالمياه، أمرا ضروريا لسلامة الجميع في مثل هكذا جو. وخلال هذه الفترة وزارة التجهيز والنقل واللوجستيك تهيب بكافة مستعملي الطرق إلى تأجيل تنقلاتهم خلال هذه الفترة وتجنب التنقل ليلا، والاستعداد القبلي للسفر بمراقبة الحالة الميكانيكية للعربات، كما تدعو إلى توخي الحيطة والحذر وعدم المغامرة والإفراط في السرعة، وتؤكد على ضرورة احترام علامات التشوير. في الشأن الصحي أعلنت وزارة الصحة عن تسجيل 1642 إصابة جديدة بفيروس كورونا المستجد و2036 حالة شفاء و37 حالة وفاة خلال 24 ساعة الماضية، فيما بلغ مجموع الحالات النشطة التي تتلقى العلاج حاليا 20719 حالة. بناء على توصيات اجتماع اللجنة الوطنية الاستشارية المختصة بالترخيص للقاح المضاد لفيروس كورونا، قررت وزارة الصحة منح ترخيص مؤقت لاستعمال لقاح أسترازينيكا. اللجنة تدارست الاحترام الجيد لمعايير التصنيع والسلامة وجودة وفعالية اللقاح ونتائج تجاربه ما قبل السريرية والسريرية والاعتراف الدولي به. كما اعتمد المغرب المسطرة الموضوعة من طرف منظمة الصحة العالمية والمتعلقة بالترخيص بالاستعمال المستعجل للقاح، وسيتم استخدام اللقاح على الأشخاص الذين يبلغ سنهم 18 سنة فما فوق من أجل حمايتهم من الإصابة بفيروس كورونا بواقع جرعتين. وللحد من انتشار جائحة كورونا تتواصل حملات التلقيح عبر العالم للتمنيع ضد هذا الفيروس القاتل. نتعرف على جانب منها مع الزميل مهدي محب والشاشة التفاعلية. أهلا بكم. أعلنت وكالة الأدوية الأوروبية يومه الأربعاء أنها أعطت الضوء الأخضر لاستخدام لقاح شركة موديرنا الأمريكية في ثاني قرار للاتحاد الأوروبي يتعلق بترخيص لقاح ضد فيروس كورونا. وقالت المديرة التنفيذية لوكالة الأدوية إن لقاح موديرنا يوفر أداة جديدة للتغلب على حالة الطوارئ الحالية. من جانبها قالت ألمانيا إن ما يزيد عن 200 ألف شخص تلقوا لقاحا مضادا لفيروس كورونا في البلاد، وبحسب معهد روبرت كوخ الألماني فإنه من بين المطعمين أزيد من 140 ألف من مقيمي دور رعاية المسنين وأزيد من 123 ألفا من العاملين الطبيين. وقالت وزارة الصحة الألمانية إن التطعيم يمهد الطريق للخروج من الوباء وبالتالي استعادة الحياة الطبيعية خطوة بخطوة.
وعلاقة بحملات التلقيح، أكد مسؤول أمريكي أن عملية التطعيم ضد فيروس كورونا تتسارع وسط ترجيح القدرة على توفير 1,000,000 حقنة يوميا في المرحلة المقبلة. وأوضح رئيس هيئة الصحة العامة الأمريكية أن حملة التلقيح انطلقت في ظل سياق معقد، مشيرا إلى التصاعد الكبير في عدد الإصابات وبدء عطل أعياد نهاية العام، ما وضع الفرق الطبية على المحك. أما أستراليا فقد أعلنت يومه الأربعاء أن حملة التلقيح ضد فيروس كورونا في البلاد ستبدأ قبل أسابيع من الموعد المقرر لها سابقا، وسيتم تقديم حملة التلقيح بأستراليا لتبدأ في أوائل شهر مارس المقبل وليس في نهايته، بحيث سيستخدم هذا البلد لقاح فايزر بيونتك. وقالت الحكومة الأسترالية إنها تتوقع تطعيم كافة المواطنين أزيد من 140,000 من مقيمي دور رعاية المسنين، وأزيد من 123,000 من العاملين الطبيين. وقالت وزارة الصحة الألمانية إن التطعيم يمهد الطريق للخروج من الوباء وبالتالي استعادة الحياة الطبيعية خطوة بخطوة. وعلاقة بحملات التلقيح، أكد مسؤول أمريكي أن عملية التطعيم ضد فيروس كورونا تتسارع وسط ترجيح القدرة على توفير 1,000,000 حقنة يوميا في المرحلة المقبلة. وأوضح رئيس هيئة الصحة العامة الأمريكية أن حملة التلقيح انطلقت في ظل سياق معقد، مشيرا إلى التصاعد الكبير في عدد الإصابات وبدء عطل أعياد نهاية العام، ما وضع الفرق الطبية على المحك. أما أستراليا فقد أعلنت يومه الأربعاء أن حملة التلقيح ضد فيروس كورونا في البلاد ستبدأ قبل أسابيع من الموعد المقرر لها سابقا، وسيتم تقديم حملة التلقيح بأستراليا لتبدأ في أوائل شهر مارس المقبل وليس في نهايته، بحيث سيستخدم هذا البلد لقاح فايزر بيونتك. وقالت الحكومة الأسترالية إنها تتوقع تطعيم كافة المواطنين الراغبين في تلقي اللقاح بحلول شهر أكتوبر المقبل. ونختم بكولومبيا، حيث أجاز معهد مراقبة الأدوية والأغذية الاستخدام الطارئ للقاح فايزر بيونتك. وكشفت الحكومة الكولومبية أنها ستحصل على 9 ملايين جرعة من لقاح فايزر بيونتك و10 ملايين جرعة من لقاح أسترازينيكا. وفي تطور الحالة الوبائية عبر العالم، الولايات المتحدة تسجل حصيلة يومية قياسية جديدة في عدد الإصابات بكوفيد-19. أما ألمانيا وبريطانيا تشديد لإجراءات العزل للحد من الانتشار السريع للوباء الذي أودى بحياة حوالي 1,900,000 شخص عبر العالم. عبد الكارات.